اخباركم؟ ويا احنا هسه بالحلقة الثانية من سلسلة مغامرة في ماينكرافت. والان اليوم مثل ما قلت لكم بهذه الحلقة اني راح اسوي حلقة عن تأثيث بيتي، وهسه راح اثث بيت وياكم. طبعا انا سويت فوق، مثل ما تعرفون غرفة فوق، سويت انا اسفة، انا سويت الشرباية ويعني السرير، وهسه راح تشوفوا. okay، راح نطور مثل ما تشوفون اثثته ولا سويت اي شي، هذا هو نفسه وبي هو اوضح هيك حلو، ومن خلف هيك. بس انا ردت اسوي مخزن سر وياكم هسه، بس خلي اراويكم الغرفة فوق تأثيث بيتي، فمعناها اسوي مخزن جوا، وهو هاي الشرباية اللي سويتها. okay، انا نسيت اكملها، انا قلت خلي اسوي الفيديو، راح اكملها باللونين هذني. هيك راح اسوي اخضر اخضر اخضر، هنا اخضر وهنا اخضر، وهذا اصفر. okay، هيك احسن. okay، بعد في احسن، هذه وهذه ناخذها اخضر، تصير هيك احلى. okay، اقفلي بس شوية اثير من جوا. okay، هي هيك، هذه الجبال، هذه هيك نصعد. okay، ماكو احد. okay، نصعد هيك، ومثل ما قاعد تشوفون جرباية بام بام. okay، جرباية حلوة. هنا الجرباية. طبعا يقولون ليش سويتي اللون الاخضر والاصفر؟ احنا مو قلنا هذا بيت مغامرة، فانا قررت انه على لون الاشجار اسويه، وعلى اساس هذا مثل الحياية باو، حتى اجى التصميم كلش حلو، فقررت انه اسوي بيت ادغال صدق. Okay، مثل ما تشوفون بالاضاءة ما حطيت اضافات، بس مجرد انه هذا حطيت الاضافات. ومن غير الفيديو قلت لكم راح اسوي اضافات في الفيديو الجاي، لكن انا بنفس الفيديو سويت الاضافات من هنا، حطيت الاضوية بكل مكان حتى بالليل، يعني بالليل ما يصير ظلمة بالبيت مثل البيوت العادية. تعرفون اكو بيوت سويتها من قبل مثل بيت باربي او بيت كان اظلم، فسويت هذا احسن. فيلا ونروح نأثث البيت. اول شي راح نأثث الطابق الجوي، نجيب كراسي واي شي. Okay، راح ناخذ هذا انه مو مناسب للبيت، اعتقد انه هذا حلو، ونجيب هذا او هذا وهذا، راح نجيب هذين. Okay، راح نسوي هيك، راح نحطهم وين هيك، يعني هذه المسافة، يعني هو هنا قبل هذا هيك هيك شي راح نحطه ونحط هيك، راح نعرف هيك شنو الطبلة أو هيك. يلا، لا ما عجبني. I'm here because my daughter Samantha's book is being published. In case you haven't heard. ونحط أي لوحة هنا. Okay، نسيت الجنة. هذا هو حاطين هنا، هم لا، راح أحطهم هنا. في هنا أحسن، وأحط هذين هنا، بس راح أحط هذا هيك أو هيجي، ومن هنا نكسرها كمل هذا، أي هذا كمل. هسه نحط اللوحة، ما نحتاج بعد لهذني. نحط اللوحة، وين اللوحة؟ هذه. Okay، نحط هنا. لا، okay، هاي حلوة كلش مناسبة، هاي كلش حلوة. Please. شو؟ Your favorite book. John Cheever's The World of Apples. Okay، ونقدر نحط I get you that signed first هاي edition. هيك هنا، وهاي هيك هنا، وهاي همين هنا، وهاي هنا. That's your favorite book, هنا. right? أو كمان هنا هذا الشي. Well, I really like هسه هنا نحط المطبخ. Sometimes. لا، هذا نحط هنا وهذا نحط هنا. I'm sorry. نجيب هذا ونجيب هذا She swiped it from my library. ونجيب أيضا مكتبة. She did. ونجيب بعد Could only have هذه. been her. بعد نقدر نجيب She هذه. thought that it was your favorite book. That's why I called her. عفوا، اي راح احط هذه. I think she was حتى احط فيهن هذا من الورود. اختار هذه الوردة وراح اجيب من هنا راح اجيب، شو اجيب؟ بلوكات من هذا النوع. اي، هذا احسن no، ما عجبني هذا، راح اختار هذا. راح نبدي اول شي بتصميم المكتبة وبعدين المطبخ. المكتبة راح نحطها هنا. انا قلت لكم راح اعوف اشياء هنا. Okay، راح نعوف هاي الفتحات هنا. Would you sign this for me? إيه، هذه شي. I'm Lewis, by the way. We met over the phone. Very nice to meet you. نقدر نحطها هنا. اقدر احطها بس مو هنا. هيك احسن اكثر. وهنا نحط هسه راح اصمم المطبخ وارجع لكم. Okay، هسه انا كملت البيت وكملت، يعني كملت هذا الطابق اللي هو هنا، اللي هنا عصاير، مثل عصاير واكل، وفوق كمان اكل. واضغط هذا، بس اضغط هذا الدقمة ينزل من هنا ومن هنا. وهذه الاضافة وهذه هذه حلوة. وضفت هذني اللوحات وهذه حلوة، أنا عجبتني هذه الفكرة اللي هي هاي هذه إيه كأنه counter. أنا ما قدرت أسوي هنا، أنا ما أقدر يصير لك قدامي شوي، يعني هيك. وهنا أنا مثل الحنفية، وهنا أيضا، وفوق هسه راح نبني فوق. يلا نبني فوق، نبني فوق. هسه راح نشوف ايش نبني. Okay، حننزل جوا حتى نخلي ورود او اي شي. Okay، هنا. Okay، اول هذا المطر ما حطيت هيج وهيج وهيجي. هيك أحسن، بس نحط الورود وهيج أحلى، ونحط هيج واحدة فوق هيج، نحط هذي ونحط، okay، نحط هذي هيجي هيجي وهيج. تقولون هسه خربتي بيتي، شنو ما خربت، هيجي يكون أحسن. أول ما أدخل و حلو. طبعا هذا الأرتب حلو كلش كلش حلو. والآن راح نصعد لفوق ونأسس. Okay، شو رأيكم نحط واحدة من هاي السندانة هنا بالحواف، لأن هذه الوردة كثير حلوة، يمكن تشوفوها كثير حلوة كثير، أنا عجبتني وردة البنفسجية، بسيطة وحلوة، وأيضا كلش حلوة بالمنظر. أنا نحط هذي، وراح نسوي هنا مثل الكعدة او ملابس، خزانة ملابس. okay، خزانة ملابس. اول شي لازم نجيب هذا ونجيب نجيب صندوق، وبعدين نجيب الدروع على كيفنا بعدين، و chest، ender chest هاي نحطها بالمخزن. عندما أراويكم بالحلقة السابقة راح أسوي مخزن، تقولون ليش قاعد تقطعين الحلقات؟ أحسن إذا قطعت بالحلقات. وهسه مخزن، ونجيب بلوكات، نجيب البلوكات. شو اختار يا بلوكة؟ okay، شنو رأيكم اختار؟ مادام راح اختار اخضر واصفر، هذني هم صناديق مكتوب عليهم box. okay، وبعد شو نجيب؟ نشوف شو نجيب. okay، كلش ما نجيب. بعدين خلينا نحط هذني هنا. ليش؟ حتى نجيب الأدروع والسيوف، الدروع اللي هن هذني هنا، هذا وهذا وبعدين نشوف شنو نحطهن هنا. وبعدين انا اسوي طبعا ملابس ملونة مثل ما انا شارت قبل. اكو فيديو اشوفونه بقناتي، sorry. ونجيب هذا مالت الطيران، وبعد شو نجيب؟ okay، نجيب سيوف. لا، ما احتاج هنا ذني، احتاج الى هذني و no وهذني وسيف واحد من هذا. okay، وهسه نجيب نحطهن بال مالتي. Okay، راح ابني وارجع لكم. ضمن الفيديو هو كيف نسوي خزانة رائعة. مثل ما قاعد تشوفون، قاعد احط هذني. اوقفوا شوية. هي هيك تصير خزانة، تصير حلوة كلش اذا كانت هيك. نفس الشي هناك، طبعا عندنا صندوقين. وهسه راح نحط الغراض. قبل لا نحط الغراض طبعا راح اسوي القاعدة، بس لازم اجيب او احط هذني الادوات هنا. Okay، قفطت. Okay، هسه. Okay، سويت هي هيجي، سويت مقعد. انا راح ارتب اغراض، كملتهن. هذا حطيت اشياء هنا يمكن احتاج لها، وهنا ايضا، وهنا حطيت هذا وهذا عكس هذا، هنا اصفر، هناك الاخضر. هنا تشوفون كملناها وسوينا هنا اضافات وكملنا بيتنا. وإن شاء الله نشوفكم بالحلقة الجاية. لا تنسوا ال like وال subscribe، ومع السلامة.